رحتي عند اهلك؟ علي الطلاق بالك رجع على البيت. ايه علي الحرام اذا بترجع بتكب مي بدي اطلع بلعك السطل. علي الحرام وعلي الطلاق بالثلاثة وبراس اولادي 4 برتيات خسرتهم امبارحه. والله يا معلم ما اشبش السيارة، شو وضعها؟ تحرم عني مرتي وعلي الطلاق بالثلاثة نكش ما فيها. وهي الشو؟ وهي وهي كل هدول وعليك الحرام ما فيها شي السيارة؟ اخوي مرتي طالب الثلاثة ما بنحكى فيهم. ولك حاج تحلف هيك حلفانات حاج. اول شي الحلفان بغير الله حرام، ثاني شي مرتك كم مرة صار طلقتها؟ لسه وين ما بتروح وين ما بتجي علي الحرام وعلي الطلاق. واخر شي براس اولادك، لك براس اولادك كرمال سيارة ولا كرمال شو؟ وكل حلفانكم كذب. لك اخي والله حرام عليك، ما بصير هيك حلفانات، ما بصير. إيه علي الحرام مزبوط كلامك. رجعت؟ لك يا اخي هالكلام حرام وما بيجوز اصلا. يا اخي حاول عود لسانك على غير شيء، واذا كان كلامك صادق حلف بالله فقط. لسه كل شغله علي الحرام، ما عاد بدي السيارة.